السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي نعطيكم الدرس ديال الفصلة ديال المونطو. سبق لي عطيتكم درس كيفاش اننا نصمموا هذا النوع ديال المونطوات. كما شفتوا، المونطو غادي نفصلوه ان شاء الله بالثوب ديال البولير. البولير بصراحة هو ثوب، هو كي نستعملوه مزيان في فصل الشتاء لانه سخون. كذلك هو ثوب يعني اقتصادي ورخيص. ثالثا انه ثوب عملي، يعني يمكن لنا اننا نصبروا في الاله ديال غسل الملابس عادي، ما عندناش شي مشكل. نتوما تقدروا تفصلوا في اي ثوب، ما عندناش مشكل. نتوما اختاروا الثوب اللي بغيتو. انا اختاريت هذا الثوب بما انني انا بصراحه عملت فيه بزاف ديال لي مونطو، فلقيته بانه مزيان. هذا الموديل اللي غادي نخدمو ديال هذا المونطو، شفتو كما قلت لكم هو كيجي من الامام، ما كيكونش يعني ايفازي، مي كيكون عندنا ايفازي كتكون عندنا في الخلف. عندنا شحال من بياسه عندنا في هذا المونطو؟ عندنا بياسات، عندنا تقريبا هذا نصف ديال الامام، هذا الجانب اللي كيجمع ما بين الامام والخلف، هذا الخلف نصف ديال الخلف. عندنا وحده جوج ثلاثه، عندنا لي مونش الاكمام، شحال قلنا؟ عندنا وحده جوج ثلاثه اربعه خمسه. عندنا يعني هذا الاعلى ديال الكم والاسفل ديالو، قلنا خمسه. اذا اشنو اخر؟ هادو غادي نفصلوهم في الثوب، ياك؟ غادي نفصلوهم في الثوب وغادي نفصلوهم كذلك في لا دوبلور. هذا الكول، هذا لو بيد كول، قلنا خمسة. عندنا 6 7 8 9 10 11 البياسه اللي عندنا في هذا المونطو، هذا الموديل هذا اللي كنصممنا دابا. قلنا غادي هذا لو بارمون ديال الخلف، هذه لو غابا دو بوش، يعني ديك اللي كتكون عندنا هنايا في الجيب، هذه غادي تفصلي في الثوب، هذا غادي تفصلي في الثوب. هذه ديك البياسه اللي كتكون عندنا في الخلف، يعني هذه كتكون عيمه مجرد زينه. هي كذلك غادي تفصل في الثوب. هذا الجيب كذلك غادي نفصلوه في الثوب. انا بصراحه كنفصلو في الثوب لانه فصل الشتاء ما غاديش ندير انا النايلون. غادي نفصلو لو كول في الثوب ولو بيد كول كذلك في الثوب. اشنو غادي نفصلو في اللي غادي نخدموه في الثوب في لا دوبلور هو الكم، يعني الاعلى والاسفل ديال الكم غادي يداروا في الثوب، غادي يداروا في لا دوبلور الثوب ديال النايلون. هذا الخلف كذلك في النايلون في الثوب للجن. وعندنا واحد الطرف هنا، هذا الطرف هذا اللي غادي يكون بعد ما بصراحه هذا الامام هذا انا شرحت لكم في الدرس، ممكن انكم تقصوه من هنا، من هذا كناخذوا شويه من الامام كنقصوه وكنخليوه بوحدو باش نخيطوه، كتعطينا واحد الشكل، واحد الديكور. ما بغيتوش كتخليوه هكا وكتفصلوه هكا، كتفصلوا النصف ديال الامام مع لو بارمون ديالو لاصقين مع بعضياتهم بحال هكا. سينو غادي تقطعوا من هنايا، وهذا غادي يتفصل بوحدو وهذا غادي يتفصل بوحدو. لو بارمون غادي يجيني منين؟ من هنا، هذا هو لو بارمونتور ديال الامام. غادي نطوي بحال هكا، وعندنا واحد سميتو هذا بارتي اللي بقات لينا هنا هو اللي غادي تفصل لينا في النايلون، يعني في لا دوبلور. صافي انا حطيت يعني لي بيس ديالي، حطيت هذا النصف ديال الامام، حيت له البارمون ديالو هو هذا، حيتو من يعني خديت واحد ديك 2 سنتيم اللي كنا خديناها من الامام، يعني قصيتها من ديك الناحيه، ودرت هذا الجانب ديال الامام والخلف هذا اللي كيكون هنا عندنا ملاصقين مع بعضياتهم. غادي ندير له بارمون كذلك هنايا، عاد من بعد غادي نهبط للاسفل باش يعني نحط لي بيس الاخرين اللي بقاو ليا. كنقولوا باننا خصنا نخليو 5 سنتيمتر في لوغلي، يعني في الاسفل ديال هاد لي بيس، وغادي ندورو بسنتيم من جميع النواحي. جهه لو بارمون غادي نخلي 5 سنتيم. علاش؟ لاني عندي فيه هاد 2 سنتيم اللي خديتها من الامام، وعلى ديك 2 سنتيم اللي كنديرو على حساب يعني الفتحات والازرار. لهذا انا غادي نخلي فيه حتى هو 5 سنتيم، غادي نضيف ليه 5 سنتيم ديال اللوغلي. صافي دابا انا غادي نقص كما قلت. انا بصراحه كيعجبني هذا البولير، انا عملت به يعني مطوات كثارين انا ليا شخصيا، صبا ورد يعني ما كاينش.
هو اصلا يعني كيدفي، وكذلك كما قلت لكم هو عملي. يعني تقدري تدوزي في الاله ديال غسل الملابس في البيت عادي. يعني ماشي بحال كاشمير، ولا هو كيكون شويه صعيب. صافي انا غادي نقص هاد لي بيس كلهم، ومن بعد غادي نديروا دوك القصات اللي كنديروا دائما في الخطوط. دابا غادي نشوفوا. هانتوما كتشوفوا صافي فصلت انايا النص ديال الامام، الجانب ديال الامام والخلف بجوجهم. المهم انا هذه ديك التيبانس اللي درنا انايا في ما بين هذا الجانب ديال الامام وما بين النص ديال الامام، غادي نعلموها، نديروا لها كراني بحال هكا، وغادي ندير هكا الخطوط ديالي نعلمهم كذلك، باش ملي كنت نخيط هذا الجنب مع هذه البلاصه مع النص الامام، يعني نمشي على دوك القصات. دوك القصات هما اللي كيعطوني يعني لا بوزيسيون فين غادي نبدا نلصق كل طرف مع خوه. ضروري هاد القضيه ديروها لانها كتساعد. انا شخصيا هي اللي كندير دائما في الخدمه ديالي باش تساعدنا ملي نكونوا كنخدموا. كذلك يعني هنايا في لوغلي علموا، يعني شوفوا 5 سنتيم خصها تعلم. غنعلموا هاد الاخر ديال البنسه بحال هكا. غادي ندير واحد جوج ديال النقيطات بلوكري بحال هكا باش تعلم لي، وعلموا في الداخل ديال الثوب. علموا بشي حاجات تبقى لكم باش ما تزولش لكم من بعد ملي تبغيو تفصلوا تلقاو بان هذاك الشيء اللي علمتوه مشى زال. هنايا في هذا الجانب ديال الامام والخلف كما شفتوا، هنا عندنا الخط ديال الحزام غادي نعلمو. وفي الخط ديال الحزام يعني معلمه يعني المكان فاش غادي يكون يعني الدخله ديال الجيب، المكان ديالو حتى لحد هنا كما قلت لكم. الجيب كل واحد وكل شخص شحال كنديروا له على حسب اليد ديال الشخص، يعني من تقريبا نقولوا من 13 حتى ل 15 سنتيمتر. هذا هو القياس اللي غادي يكون فيه الجيب. هنا الخط ديال الصدر هو هذا الخط، هاد الشريطه اللي انا درت هنا علمتها، قلت لكم باننا خصنا نعلموها لان هي اللي كتعطينا داك الجانب اللي كيجمع ما بين الجانب ديال الامام وديال الخلف. يعني هنا فين غادي يلصق لينا يعني الكم. خصكم تعلموها، هذه ضروريه، خصها دائما تعلموها. هذا الخط هذا اللي دائما انا كندير في الكحل، درته في اسود، هو اللي كيعطينا يعني كنقولوا له لو دروا دو فيل، يعني اللي كيعطينا داك البيسه كتمشي نيشان، يعني باش ملي نكونوا كنطراسيو كنبقاو غاديين على هذا الخط باش كيعطينا دائما المكان فينش اننا غادي نطراسيو هذا الموديل. هنا لوغلي ضروري نعلموه. هانتوما تشوفون علمت كلشي الاماكن اللي خصها تعلم. صافي دابا غادي نطراسي، يعني غادي نفصل بنفس الطريقه ونفس الطريقه اللي درت دابا باش انني داك الخطوط ديالي غادي نديرها حتى في الاطراف، يعني لي بيس اخرين اللي بقاو ليا. صافي هذا لونطري دو بوش انا طراسيته في هاد الجهه، يعني نفس الطريقه اللي غادي نديرها حتى في نصف الامام. انا هي درتها علمتها، شفتوا باش انا درتها هكا هي. يعني هذا ملي غادي يبغي نخيطو غادي نخيطوه مع بعضياتهم بحال هكا، وغادي نديرو دوك لو غابا دو بوش، ديك واحد الطريق ديال الثوب كنديرو من هنا غادي يتخيط، عاد غنديرو لو فون دو بوش. ان شاء الله هذاك الشيء غادي نشرحوه مازال ان شاء الله في الدرس ديال الخياطه. المهم انا ميمطو انا كنعطيكم الشرح ديال الفصاله، وميمطو كنحاول ما امكن يعني نعطيكم فكره على كيفاش غادي نخيطو. باقي لي هذوك الاجزاء الاخرين. حنا دابا فصلنا جوج ديال لي بياس. درنا دابا لو بارمون ودوك يعني 2 سنتيم ديال الفتحات و2 سنتيم ونص اللي خديناها من الامام. هذا هو لو بارمون. ممكن انكم تفصلوه بوحدو، ممكن انكم تخليو هاد البلاصه مع هذا الطرف كله تخليوه لاصق مع الامام. المهم هذاك اختيار ديالكم. هاد الكخوا اللي درت هنا هادو هما المكان ديال لي بوطون بريسيون.
كيف ما قلت هادو ديال مكان ديال لي بوطون بريسيون. هاد المونطو كما قلنا ما عندناش فيه لا فتحات. هادوك الازرار اللي غنديروهم غادي نديروهم غير كزينه. هنا هادو غادي يكونوا مخفيين، غادي يكونوا لاصقين في لو بارمون الفوق، يعني في المونطو من الفوق ما غاديش يكونوا واضحين. قبل ما نخيطوا يعني نفينيو الموديل ديالنا كنلصقوا لي بوطون بريسيون هما الاولين، عاد يعني نلصقوا لها دو بلوغ وسميتو باش ما يجيناش صعابين ملي نبغيو نخيطوهم. المهم كيما قلنا دابا شنو بقى ليا انني ندوز يعني بالفصاله كيما قلنا نخليو سنتيم الاسفل غادي نخليو 5 سنتيم ديال لوغلي. هاد هنا فهاد جوج ونص ديال اللي خدينا من الامام غادي نضربوها بالمقص هنا باش نعلموها، وكذلك هاد جوج سنتيم اللي ضفناها ديال الازرار غادي نقطعوها يعني نخانيوها بالمقص. هاد البلايص اماكن ديال هاد لي بوطون نعلموهم كذلك حتى هما باش منين نبغيو نلصقوا دوك لي بوطون نعرفوا الاماكن ديالهم. المهم هذه هي الملاحظه اللي خصني نعطيها لكم باش تعرفوها. منين كنكونوا كنخانيو بالمقص هنا في الاعلى جهه الرقبه هاد جوج على جوج ديال الاضافات ديال الازرار، ما نساوش اننا نديروها حتى هنا، يعني نضربوا بالمقص في الاسفل باش نميزو لو بارمون. منين نبغيو نطويو بحال هكا باش نخيطو خص لو بارمون يكون داخل، يعني خصني نعلمو نضربوا بالمقص باش ملي نكون تنخيط يبان ليا ونعرف المكان ديالو. يعني نديرو هنا ونضربوا حتى ديك 2 سنتيم ونص ديال ديك الزياده ديال الازرار هكا، باش منين بغينا مثلا منين بغينا نكونوا كنخيطوا غادي نطويو بحال هكا، نمشي على هاد البلاصه ولا هاد البلاصه غادي نطوي يعني، وغادي يبان ليا بان هذا هو لو بارمون. وهاد 5 سنتيم الاخرى اللي بقات لي هنا هذه غادي تكون داخله ليا مع الامام. صافي دابا اشنو بقى لي كما قلنا لكم هادو خصهم يتعلموا ضروري انكم تنساوهم. وغادي نمشي دابا انني نقد دوك لي بيس اخرين فوق النتوب. وضعت الاكمام يعني جهه العليا او جهه السفلى ديال الكم. درت هذا النصف ديال الخلف. صافي اشنو غندير، غادي ندير 5 سنتيم ديال الغلي للكم، وكذلك للخلف حتى ندير لي 5 سنتيم ديال الغلي، وغادي ندور عليهم سنتيم ديال الخياطه، يعني ما نخليها سنتيم. من بعد ان شاء الله غادي نرجعوا باش انني يعني نشرح لكم اشنو هما الاماكن اللي غادي نضربوا بالمقص وكيفاش غادي نعلموا يعني شي اماكن معينه عندنا هنايا. ملي كنكونوا كنفصلوا مثلا شي حاجه اللي هي غادا وكتولي فيزون، يعني كتبدا تضيق بحال هكا جهه الكم هنا عريض وغادي تيضيق. منين بغي ندير ليه التبطين ديالو لوغلي ديالو، فما نمشيش غاديه حتى لعند لوغلي غادا تنضيق، لا غادي نوصل حتى عند الحد الطول اللي خصو يكون عندي، وغادي نمشي ونخرج نعراض، يعني القصه اللي غادي نقص غادي تخرج عريضه هكا، ما غاديش ندخل، غادي نخرج هكا. لان الا درت انايا مشيت نيشان حتى عند القياس اللي خصو يكون عندي ديال لوغلي، منين غادي نطوي هذيك 4 سنتيم او 5 سنتيم غادي تجيني هذه غادي تجيني هنا، غادي تولي قصيره وغادي يكون لي عندي مشكل كبير. لهذا انا ما غاديش مثلا دابا انا ما غاديش نمشي نيشان، غادي نمشي هكا، غادي نميل بحال شتي بحال هكا، وغادي نمشي حتى الاسفل هنا باش نقص القياس اللي عندي ديال العرض. كيف ما كنقول دائما ما عمركم ما تبقاو تقصوا بحال هكا وتمشيو بالمقص ديالكم، لان نقدر ندخل هنا ومنين نبغي نخيط مثلا انا بغيت نفصل هذا هنا ولقيت راسي دخلت وهذيك السنتيم خيطه ولا جوج اللي غادي نكون نحتاجها هنا غادي نلقى راسي قصيتها بالمقص. لهذا دائما جوست حاد قدو جيت من هنا نوقف هنا وجيت من هنا نوقف هنا باش ما نبقاوش نطيحوا في المشاكل، لان بعض المرات الثوب ما كيكونش كافي. لهذا خص الواحد يرد بال. غادي نخيني البلاصه ديال لوغلي وغادي نطوي مثلا بحال هكا، شتي نطوي بحال هكا. ها هو الثوب الشيط لي هنا. الا كنا غادي نديرو هذا غادي يمشي نيشان، فاش غادي نطوي بحال هكا غادي يجيني هذا غادي يجيني هنايا وغادي يجيني قصير، غادي يجيني مزير وما يكفانيش. لهذا ردوا البال. دابا منين غادي نقصها يعني لوغلي ديال الكم من الجنب، دابا هذا هو الجنب ديال الكم، هذا هو جهه سميتو جهه المرفق. غادي نوريكم دابا باش
يعني توصلكم الفكره اللي بغيت نوصل. هكاك دابا انا غادي نتخيني هذا المكان اخر وغادي نطوي بحال هكا. شفتوا غادي نطوي، غادي نحيد هاد الزيبان وغادي نشد به هنا باش نتمكن انايا من سميتو. دابا هادشي اللي شاد غادي ندير له بحال هكا بالمقص بحال هكا، وغادي نمشي لهاد الجهه الاخرى وغادي نشوف هاد الجهه الاخرى جاتني هي هذيك. اذا انا غادي نحل وغادي نشوف كيفاش جاتني هاد لوغلي. شتي جاني هكا، جاني خارج يعني بحال دايرينو ايفازي. المهم هاد الملاحظه كاين الناس غادي يكونوا عارفينها اكيد، ولكن انا كنهضر مع الناس اللي كيكونوا يلاه بادين باغيين يتعلموا، فما هادو اشياء مهمه ما نحقروهاش. انا اي حاجه كنقول لكم ديروها فهي مهمه، ما غاديش نقول لا ايوا صافي شنو زعما كاع، لا راه غادي تقدر تخلق لك مشكل لدرجه ان الكم ما غاديش يلق لك. ايوا ديك الساعه شوفي اش غادي ديري. لهذا هاد المسائل هادو مهمه، حيت حنا طحنا هاد المشاكل ماشي غير جنا وكنهضروا، راه تحت فيهم انا ماشي مره ماشي جوج. داكشي علاش انا تنبغي الانسان اللي كيبغي يتعلم فياخذ النصيحه ديال واحد اللي كان يدا عنده تجارب في هادشي. اذا هذا هو الجهه السفلى ديال الكم، يعني هذه هي البلاصه اللي جهه الامام. هنا غادي نضرب بالمقص لان هذه هي البلاصه اللي كتخلي لكم، يعني ملي كندير واحد الخياطه دايره حتى تنوصلوا عند الخط ديال المرفق كنجروها باش كتعطينا ديك التقويصه اللي كتجينا في الكم ديال اي كم على عامه. هذه نعلموها بالمقص لانها ضروريه. كما شفتوني انا علمت الخطوط الخط ديال المرفق باش ملي نكون تنخيط. هذه دائما تنقولها انا دائما في الشروحات ديالي، ملي كنت نخيط انا نتبعنا على هاد القصات، هذه نلصقها مع الاخرى، هذه نلصقها مع الاخرى، وها الكم ديالي خرج ليا نيشان، ما كاينش شي حد فيهم طويل على الاخر. هذه البلاصه ديال النصف ديال الكم. انا علمت هذا الجزء السفلي ديال الكم، باقي ليا الجهه الاخرى. كما قلت هادو اماكن اللي كنقول دابا هادو اماكن راها مهمه. هذا المكان فاش غادي يعني كما قلت لكم كنضربوا بالمقص. هذه البلاصه فاش غادي نجروا السير الخيط ملي كنبغيو نديروا لي فرونس، داك شويش ديال لي فرونس ماشي شي حاجه، باش كيعطينا ديك التقويصه الكم ديال التايغ. هنا هادو الخطوط ديال خط حفره الاباد، وهذه خط ديال المرفق، وكذلك هذا هو الخط السوار، يعني كنضربوا بالمقص. وهنا كما شرحت لكم دابا، وهنا كنضربوا بالمقص كذلك. هنا هذا هو الجزء العلوي ديالكم. عندنا فيه واحد المجموعه ديال الملاحظات. يعني هنا عندنا واحد العلامه كنديروها دائما باش تعلم لينا منين غادي نخيطوا. كما قلنا نخيطوا الجزء العلوي والسفلي ديالكم. مثلا بحال هكا غادي نلاقيو دابا. هذا هي الخياطه اللي غادي تكون عندنا في المرفق. غادي تلصق هذا، غادي تخيط بحال هكا. هذا فين غادي يكون في الخلف، وهذا غادي يدور غادي يوصل عند الامام. هاد الدوره هذه غادي تدور وغادي توصل عند الامام. اذا هذا غادي يلصق لينا في ديك العلامه اللي علمناها في الامام. واحد العلامه شرحتها لكم، قلت لكم هاد العلامه هي فين غيلصق فيها لكم، هذه هي اللي غادي تلصق فيه. يعني هاد البلاصه غادي نديروها في ديك العلامه، وغادي ندوروا الخياطه يعني ونخيطوا لكم، وغادي نديروا لي فرونس يعني من هذا المكان هذا لهذا المكان. كما كتشوفوا انا درت واحد النقيطه يعني هنايا باش علمت المكان ديال لي فرونس. غادي نديروا الخياطه بحال هكا حتى توصل هنا، وغادي نجروا الخيط. هذا غادي يركب لينا عند الخياطه اللي كتول في الكتيف، وهكاك غادي نديروا الدوره على الكم باش يجينا الكم ديالنا في المكان ديالو ويجينا التايغ ديالنا مزيان. ما تنساوش انكم تعلموا هذا المكان فين غادي يكونوا تجينا الخياطه باش نديروا لي فرونس، لان دايره واحد النقطه هنا. هذه كتعني باننا يعني الخياطه اللي غادي تجي من هذه النقطه غادي توصل حتى لهنايا، فما تنساوهاش وعلموها حتى بالمقص. هادو دي شوز اللي ضروري اننا يعني ما نسووش. غادي نديروا خطوط كما عودتكم دائما. الخطوط هي وعندنا هنا في هذا الجزء يعني العلوي ديالكم هنا جهه يعني لوغلي كما درنا في الامام. يعني ما نمشيوش نيشان، مي غادي نخرجوا شويه باش انه منين نطويو لكم مثلا بحال هكا يجينا هكا، ما يجيناش نقص
صافي هذه هي الملاحظات اللي عندنا في الكم. هاد الخلف ديال هاد المونطو عندنا فيه واحد داير واحد الطرف ديال الثوب، يعني نقولوا ديكور كما شرحت لكم في التصميم. درت المكان ديالها فين غادي تلصق هنا، يعني غادي تعلموها، لان هي اولا ما غاديش تخيط، هي غادي تلصق غير سميتو بالازرار. غادي نديروا زر في هذه الجهه وزر في الجهه الاخرى وغادي نثبتوها. نتوما ديروا علامه تقريبا، ديروا علامه هنايا الوسط ما بين هاد المربع هنا، هي فيها اصلا فيها 5 سنتيم ديال العرض، غادي نديروا في 2 سنتيم، يعني ما بين هنا وبين هنا كاين 2 سنتيم ونص. غادي ندير علامه نورمالمون غاديش نديروا الزر في اخرها، مي غادي نديروا تقريبا 2 سنتيم ندخلوا عاد نديروه بحال هكا. فهمتوا دابا شنو قلت؟ دابا انا هذيك البياسه اللي غادي نلصقوا عندنا فيها 5 سنتيم، 5 حتى 4 اولا 5. المهم نديروا العرض اللي بغيتو، يعني ما تكثروش بزاف، يعني ما نديروش حتى 6 لان 6 تكون عريضه بزاف. ما بين 4 و 5 درتو 5 غادي ديروا تحسبوا 2 سنتيم ونص، يعني في النصف ديالها، وغادي تدخلوا مثلا حتى لهنا 2 سنتيم، وغادي نديروا واحد فينيتا هنا ونعلموا نديروا المكان فين غادي تلصق. غادي نديرها من الداخل، انه نديروها من برا. علاش؟ لان حنا غادي نلصقوها من برا هكا بحال هكا. صافي هنا علمتهم باش منين نكونوا كنخيطوا. مي هاد العلامه اللي درنا سيميو ديروها بالستيلو، لان مع الخياطه ومع الطوي وحل وهذا غادي تمسح لكم. لهذا علموا بالستيلو، لان هي ما غاديش غادي نديروها منين غادي نكملوا لا فينيسيون بعد ما نصلحوا بعد ما كلشي. هذا الشيء علاش انا كنقول نديروها بالستيلو. وهذا كذلك اننا غادي نلصقوا عليها هذيك البياسه وما غاديش تكون بان، واخا نديرو بالستيلو ما غاديش يبان لنا الستيلو. لهذا علموا بالستيلو احسن لكم باش ما تزولش. صافي هادشي اللي عندنا لوغلي 5 سنتيم علمنا بالمقص كما شفتوا قصيت. كما قلت لكم بان هذا المونطو من الخلف عندنا هو ايفازي، يعني هو في ديك هكا كيعرض من الاسفل. فهنايا هذيك 5 سنتيم اللي زدت من هنا ومن هنا، كما قلت لكم في الكم ضروري تخرجوا هكا باش ما يجيكمش قصير. ديروا بحال هكا، من بعد عاد غادي نطويو هذيك 5 سنتيم مثلا بحال هكا، غادي نشدو بواحد الفنيته بحال هكا، ومن بعد نقصوا هذا الفائض اللي كيبقى لينا غادي نديروا ليه هكا بالمقص وغادي يزول. شوف بحال هكا صافي هكا كنديرو. حنا فصلنا دابا الخلف. شنو بقى لينا الكول، وبقاو لينا لي بات دوك اللي كنديرو في سميتو في الجيب. وبقى لينا اشنو اخر باقي لينا؟ صافي هادشي اللي بقاو لينا في سميتو. عاد ان شاء الله نمشيو ثاني للدرس ديال كيفاش نفصلوا لا دوبلور. غادي ناخذوا هادو لي غابا دو بوش، هادو داك الطرف ديال الثوب اللي كيكون هنايا في الدخله ديال اليد ملي كنبغي ندخلو يدينا في الجيب. هي هادي مطويه على جوج، اذا غادي نحلها بحال هكا وغادي نكون الثوب مطوي على جوج بحال هكا، يعني باش ندير جوج على حسب جوج ديال الجيوبه. هذه هي هذيك داك الطرف ديال الثوب اللي قلنا غادي نديرو في الخلف، يعني هذه كدار غير ديكور، يعني كنديرو واحد جوج ديال الصدفات، وحده هنا وحده هنا، وكنشدو فيها. صافي حتى هي غادي نحطوها هكا على الثوب بحال هكا. ملي كيكون عندنا واحد الطرف ديال الثوب هكا شايط بحال هكا كنخليوه حتى الاخير، وكنديرو فيه بحال هاد لي بيس هكا اللي صغيورين باش ما نضيعوش الثوب اكثر. غادي نحطو وغادي ندورو عليهم غير سنتيم ديال الخيطه. صافي هذه غادي نديرو منها جوج، وهذه غادي نديرو منها جوج. صافي هادشي اللي عندنا هنايا. لو بيد كول خصو يكون في الثوب يكون طويل، وغادي نفصلو منه جوج المرات. هذا حتى هو لو غابا ديال الظهر، حتى هو خصو يدار في سميتو جهه مطويه. الجيب غادي نديرو الجيب، اما نديرو في لا دوبلور مزيان، سينو غادي نديرو جهه بصراحه الا درنا في لا دوبلور، هو لا دوبلور ما كيعطيناش الحجم، ولكن بما اننا حنا كنفصلوا هذا مونطو ديال البرد، فمن الاحسن اننا نديروه من الثوب باش يعطينا الدفء، لان الانسان ملي كيبغي يدخل يديه في الجيم ما غيدخلوش في النيلون كيكون بارد. لهذا غادي نديروه نفس في لا دوبل في الثوب.
هادو لي فون دو بوش، يعني الداخل ديال الجيب كما شفتوا. هما غادي نفصلوا منهم 4 ديال لي بيس، جوج كل جيب. الا كنتو غادي تفصلوهم في التوب فغادي تفصلوهم نيت يعني 4، سينو غادي تفصلوهم من لا دوبلور. هنا درنا لو بيد كول درناه في التوب مطوي على 4، لان غادي خصني جوج ديال يعني واحده فوق من واحد، وخصو يكون مطوي على جوج، يعني التوب يكون مطوي على جوج. اذا غادي نديرو ليه بحال هكا، يعني يكون في الجهه اللي كتكون مطويه. نحاول ما امكن ان هذا يكون يعني نيشان، يجي نيشان في هاد الطويه هادي، ما يجيش مايل، باش ما يجينيش منين نفصلو غادي يجي نعوج. نشدوه مزيان. وكذلك حتى في لو كول، حنا دابا كنفصلوا على لو بيد كول، من بعد غادي نفصلوا هذا هو لو كول. خصو هو يكون في التوب مطوي على 4، وكذلك نديروا ليه نفس الطريقه، يعني خصو يجي بحال هكا، يجي في خط واحد، يجي نيشان بحال هكا ونشدوه. وكما قلنا دائما انا كنفصل بزايد، يعني ما كنجيش وكنخلي 10 سنتيم، ملي كنخلي اكثر من سنتيم لان غادي ندير ليه لا طوال الكولون، حتى ندير لا طوال الكولون عاد ندير عليه الباترون ديالو ونفصلو ديك الساعه من جديد باش ناخذ غير القياس اللي خصو يكون فيه. هانتوما كتشوفوا درنا هذا لو بيد كول كنعلموه دائما من الاسفل، كنديروا ليه العلامه ديال الجهه ديال الخلف والجهه ديال الامام، الدوره ديال الرقبه. هذا لو بي، يعني شنو معنى كذا؟ يعني هذا كيسق هكا، كنكونوا كنخيطوا هذا سميتو، كنخيطوه بحال الطريقه هذه. شنو اخر؟ هذا لو بارمون ديال الخلف، يعني كيلصق، هذا كيلصق مع الدبلور. درناه في الصنف التوب مطوي على جوج، حتى هذا لو كول طوينا على جوج، يعني عندنا جوج ديال الظروفه بحال هكا. انا ملي كيتخيط بحال هكا، وهذا كيلصق هنا. البلاصه اللي كتكون مقصوصه هي اللي كتكون في الاسفل بحال هكا. دائما ملي كنبغيو نخيطوا هذا لو كول مع لو بيد كول، دائما كنعلموا النصف ديال البيد كول والنصف ديال لو كول، وكنديروا هذه الطريقه بحال هكا، عاد تنبداو نخيطوا. هو نورمالمون خصو يكون شايط هذا شويه لهيه، عاد من بعد تنقدوه. هذا غادي نديروا ليه لا سميتو لا طوال الكولون، لا البيي ولا لو كول ولا حتى هذا البارمون. صافي لي بيس ديالنا كلهم هما فصلناهم. بقى لينا ان شاء الله اننا نتلاقاو في الدرس ديال نفصلوا لا دوبلور. نوريكم كيفاش اننا غادي نفصلوا لا دوبلور، فانتظروني ان شاء الله في الدرس ديال الصاله ديال الدوبلور.